بويا شلونك بويا؟ حباب، اصدقائي راح يروحون يعوفوني. حباب، انا ولا اروح، بس 1000 عندي. شوف ابو كذيب، ها شوفه، ها بس هذا وحيد انا وحيد. كذب بويا، تريد مني عيدية؟ اك مو تدلل، منك عيدية بويا. 10 تكفيك؟ لا. 20؟ لا. 30؟ لا. 40؟ لا. بويا، هذني 100,000، خذهن تونس روح، يلا بويا حرك جيبك، اليوم عيد لازم تفرحني بعيدية. ابني انت راح مديرك ما عنده عيدية، صفر جيبي. عندك عيدية تعطيني انت؟ ما اريد شي منك، عيدية 100,000. بويا، اليوم انا اريد اشوف صاحبتي، اي لازم يعني تشوفها، يعني نطلع وياها. يا اخي انت حس بي، حس. تطلع صاحبتك تقوم منا لو ب46، روح اجرب، طلع صاحبتك. قوم لو بصل ولا بلا فوق عيدية. بويا، صار لك ساعة تورق فلوس، سقط حقك، بعد ماكو عيدية. يا نسمة العيد خليني عالبال، شي قلبي ذايب، شلون افرح العيد لو اغلى لحظة.